السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير، نتمنى ان شاء الله تكونوا على احسن ما يرام. كما القاعده، كما كتشوفوا عاوتاني فيديو جديد، سيارة جديده. هذه شريتها لوالد الحاج اليوم في اكادير ان شاء الله، وخلاها ليا مازال غنديها له غدا ان شاء الله، ندير ليها ال vidange ديالها وندير لها المسائل اللي خاصها كما القاعده، وغنتابع معها الفيديو من الاول حتى الاخر ان شاء الله. راه غتشوفوا الطوموبيله كي دايرة اصلا. هذه 2000 2010، ولكن اللهم بارك صراحة عم جا وعمرنيه ودا المليح، اللهم بارك. 2010 essence هذه، ولكن زوينة بزاف وعجباتني، فيها واحد الموتور المليح المليح، اللهم بارك. وهذه زوينة زوينه، مطلوبين. الا جيتي غتقول المازوت و l'essence فيها راه بحال بحال، بحال المازوت بحال l'essence. دابا راه كلشي بحال بحال في la consommation. دابا الا غتمشي مثلا غتسافر ب 200 درهم لواحد البلاصه، راه بحال المازوت بحال l'essence. هذا هو، بما راه حتى هما زوينين. الا لقيتو فيهم النقا ديوها، راه حتى l'essence راه زوين فيهم، وقليل فاش غتلقى essence زوين. نوري لكم النقا ديالها كي داير النقا. هذا جا وعمر ليا وقدر غير حتى هو اليوم، وغدا ان شاء الله عندي واحد السيد حتى هو من جا عندي من طنطان ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله ربي سبحانه وتعالى يسخر ليه ونلقاو ليه طوموبيلته حتى هو. نخليكم دابا مع السيارة ونوريها لكم، وغدا ان شاء الله راه كما قلت لكم غندير ليها ال vidange ونستيكيها له وكلشي، عاد ديك الساعة ديالها. بما كلشي غنحطو في هذا الفيديو ان شاء الله.